السلام عليكم ومرحبا بكم البنات. ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا مهنيات يا رب العالمين، ويلحقكم هذا الفيديو وانتم بكامل الصحه والعافيه. هنا البنات راح نشارك معكم فيديو قصير ماشي طويل بزاف، راح نشارك معكم جوله في الحديقه ونزيد نروحوا نديروا هذوك طاكوس البسكري، عفوا حبيت طاكوس البسكري اللي دار حاله بنات في التواصل الاجتماعي. حبيت نشاركه معكم اليوم. وهنا البنات راح نجاوب على بعض الاسئله ولا سؤال من واحده اخت من سطيف قالت لي ما راكيش تجاوبيني على السؤال تاعي. عندي نبته رجل البطه كي يوصل الشتاء تفسد لي، يعني تنحرق لها ولا شغل الجناب تاعها يتحرقوا ومهم تفسد. هنايا البنات راح نجاوبها. نقول لك حبيبتي ماشي انا تجاهلت السؤال تاعك، بالعكس كنت حابه ندير لكم موضوع كامل عن نباتات وما كفانيش الوقت خياتي. هنا راح نقول لك بلي نبته الرجل البطه ما تحبش البرد، يعني كي يلحق الشتاء لازم تدخليها للدار ولا ديريها تحت بالكو ولا تدخليها في بالكو، والمهم بلاصه تكون دافيه راح تشد روحها. وفي فصل الصيف ولا الخريف ولا في الربيع تخرجيها عادي، راح تقعد محافظه على اللون تاعها وتقعد باهيه كما الوقت اللي دخلتيها فيه، يعني ما تخليهاش معرضه للبرد. هذه هي. كاين نباتات بزاف ما يحبوش البرد. اما بالنسبه لي سقسوني بزاف عن نباتات، قالوا لي ديري لنا موضوع عن نباتات. البنات انايا كما كنتم تشوفوا حبيباتي الوقت ما عنديش، ومن ذاك ندير لكم فيديو يعني عن نباتات ولا ما لقاش كامل مشاهده على بها وليت ما نحطش الفيديوهات يعني اللي تهتم بالنباتات. بصح نولي ندير لكم في الروتينات، ندير لكم من ذاك النبته ونهضر عليها. هنا كما كنتم تشوفوا البنات هذه النبته اللي غرستها له العام الاول، يعني شحال كبرت الله يبارك. وكي الحق الزبير تاعها راح البنات نوريكم كيفاش تزبروها. هنا البنات راح نشارك معكم الطاكوس بالسكري. هنا راح ندير عجينه المسمن العاديه، يعني اللي معتمدينها اي عجينه مسمن. هنا درت 2 كيلات سميد وكيله فرينه، وديروا كل كيلو سميد ولا كيلو فرينه ديروا مغرف معمره ملح، والملح على حسب النوعيه، كاين الملح راه يجي قاصح وكاين لا. درت مغرف، ديروا مغرف مغرفه عسل. انا درت 2 مغرفات لخاطر كونتيتي جايه شويه كبيره والعسل تاعي خفيف. نتوما ما عندكمش العسيله ديروا تقدروا ديروا السكر عادي باه تجينا هذاك اللون الاحمر شباب كي نجيو نبريسيوهم. انا عجنتها غير شويه البنات كتشوفوا لازم تعجنهم شويه خاصه تعرفوا السميد. ومن بعد جبت ساشي درتها في الماء يغلي ودرتها درت العجينه لداخل زيت كوفريتها بساشي اخرى سما. ومن بعد درتها في الماء يغلي اللي درت فيه الساشي هذيك، ونقعد نقلب فيه بشويه هكذا بشويه باش ما يطيبليش العجينه من جهه واحده. ومن بعد من مجرد اني نشوف الماء ذاك شويه هفت يعني برد شويه نخليها نغطيها ونخليها ساعه ساعه ونص. ومن بعد نولي البنات نعجنها شويه ونقرصها. هذه هي. ولي درتوا الفارينه البنات ما راح تحتاجوا كامل هذه المراحل، مجرد انكم تعجنوها وتخلوها ترتاح راح تعطي الطعم. هنايا خليتها قرصتها ودرت في هذه القرصات البنات درت 120 غرام هكاك، خاطر انا المريض تاعي كبير البنات حبيت القرصات تجيني كبيره. كما راكم تشوفوا البنات هنا دوبليت البابي كويسو على 2، يعني درت طبقه فوق طبقه ودرت لهم الزيت راح لصقت لي هكذاك باش ندير هذه الخبزه تجي كبيره تاع هذه تاع المسمنه تجي كبيره كما راكم تشوفوا. حبيت نكبرها وتقدروا ديروها البنات على شكل كاري. هنا انا درتها لكم دوره دوك نديرها لكم على شكل كاري باش كي تكونوا تطوطوا في الساندويتش تجيكم سهله وتجيكم متحوفه. والمري البنات كديروه على نار قليله، يعني تقريبا شكون راح تطفى لخاطر من بعدها هو يكون بارد وبعد يسخن مع طيبوا راح يسخن لكم. حنا ماناش حابين نحمروهم، حابين نصفروهم برك، يعني مجرد انهم يكونوا يعني يصفاروا غير كما شغل لك ديري في الرقيق تاع الشخشوخه. كما كتشوف البنات راني هزيتها بالبابي كويسو جاني ساهل للمبتدئات. مام انا سهلت على روحي، يعني هزيت البابي هذاك وحطيته فوق المري. او هنا البنات حبيباتي اسمحوا لي الفيديو كي كنت نحمر في الساندويشات في اخر الفيديو المقطع كامل تحذف لي الله غالب، وراح نوري لكم غير لي فوتو يعني تصاور برك باش تشوفوهم. هذه هي. ساعات تصرى هكذا كما نقولك دائما من ذاك تصرى لي كي يكون نسجل الفيديو نضغط على القفله تاع اللي نسجل نلقى روحي ما ضغطتش عليها وانا نحسب روحي اني نسجل، وللاسف ما سجلتش كي كنت نطيب بالك انت يدي مزيته ولا كي كنت نطيب. هذه هي البنات. شوفوا الاوراق كيفاش يجوا، مجرد انكم تنحوهم من المري او الطاجين ديروهم في ساشي
يعني نغطوهم بالساشي باه يقعدوا طرايه. وتقدروا هاد الساندويشات البنات تخدموهم وكي يبردوا البنات تخبوهم في المجمد وجبدوا لولادكم كي تحبوا ديروا لهم ساندويشات تلقاهم ساهلين. يعني ماشي في النهار اللي ديري العجينات ديري الحشو هذاك. والحشو اختياري، ديروا واش بغيتوا البنات، ديروا تشكشوكه بالبصل طوماطيش، ديروا حميص، ديروا كيما تشوفوا الدجاج مرحي، هذو القطع كيما انا درتهم انايا شاورما، ديروا واش بغيتوا البنات. هنايا انا قطعت شويه من الزدار تاع الدجاج ومارينيتو، ومن بعد درت البصل كيما تعرفوا حكم العائله لازم ندير نزود. هنا زودت غير بالبصل، تقدروا تزودوا بالكورجات وتقدروا تزودوا بزروديه وتقدروا ديروا تشكشوكه وديروا لها هذه الشاورما. وراح نختم صوص فرماج. صوص فرماج البنات سهله، تقدروا ما ديروهاش البنات، ديروا غير زي هذاك فرماج رابي ديروه كي دوكا نوريكم كيفاش ديروه. هنا صوص فرماج درت مغرف زبده ومغرف فارينه وحمصتهم شغل. راح ندير بيشاميل حتى تحسيهم شغل طابو، ومن بعد ندير لهم كاس حليب ونخلط حتى يتجانسوا، وندير فرماج رابي وفرماج طري هكاك ونخلط. ومن بعد نزيد كيس حليب ونخليهم البنات يطيبوا، من بعد نديروا الملح ونديروا الفلفل الكحل ونعقدوها شويه باش ما تجيناش جاريه، باش الطاكوس ما يتشمخناش بزاف ويولي طري. حنا ماذا بينا تجي في هذيك القرمشه. هنا يدهز رافقت الدجاج هذاك والبصل اللي حمصته ودرت به الشاورما، رافقته بالبطاطا مقليه كاريات ودرت المعدنوس صح يعطيها قو بزاف هايل. والصوص فرماج بنات صوص فرماج درتها واسمو بالزعفران واسمو كركم عفوا بالكركم بتجيني شويه صفراء. كما كتشوفوا البنات الطويان كيما كل واحد كيفاه يطوي، كاين اللي يطوي ويدير صوص فرماج، وكاين كيما انا نحب كلشي يجي لداخل باه ما يخرجليش الحشو كي يكون محمر فيه. هنايا خياتي ديروا هكذا صوص فرماج، واذا ما حبيتوش ديروا الفرماج مرابي يعني رابوا الفرماج وفرشوه كيما اني فرشت هذيك صوص فرماج وطووه البنات شغل بوراك. شغل درتو البوراك انا كبرت الخبزات باه ما يجينيش يشبه البوراك، يجيني يشبه الطاكوس. هذه خياتو هنا كما كتشوفوا راني نزيد في النطلي شويه باه يلصق لي وتجي الحبه متحوفه. ونقصوا ونديروا المري على نار قليله، ما تقووش النار باش نطيبوهم من كل الاتجاهات باش يطيب لنا الطاكوس مليح ما يقعدش عجين. والزيت تانيك يعطيه القرمشه هذيك اللي بزاف هايله ويجينا حميمر شباب ما يجيش محروق. هذه خياتي هنا كما كتشوفوا راني دايره في اثناء هذه الاثناء راني دايره المري وراني نطيب ونحسب روحي راني نسجل وما سجلت والو. سمحوا لي حبيباتي تصرى من ذاك تصرى. المهم انا كي لقيت روحي مانيش مسجله كنت راح نحط لكمش كامل الفيديو، بعد قلت معليش نحطوا للبنات بالك يستفادوا. وهذه هي خياتي، ومن بعد نوريكم غير فوطوات الله غالب. هنايا راني نوريكم فوطوات. شوفوا حبيباتي مزيه يعني صورت مزيه. هنايا حطيت هكذا وصورت الفيديو فتحت الحبه ووريت لكم بصح الله غالب ما كتبتش. هذه هي خياتي يجوا بزاف شابين هاد الساندويشات ويجوا يشبعوا خاطر خادمينهم بالسميد. كون خدمناهم بالفارينه راح ما يشبعوكمش ولادكم، بصح تاع السميد يشبعوكم. وهذه هي حبيباتي ان شاء الله يعجبكم